كيكيش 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 كيكيش. الإذاعة المحلية تقدم كيكيش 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 كيكيش. حقيبة الفن. جلس نشوف يا حلوتين أن عزاك حلاتي يا الله الحبايب حلاتي. حقيبة الفن. كيكيش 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 كيكيش. حقيبة الفن تقديم محمد عمر ترويس. كيكيش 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 كيكيش. حقيبة الفن برنامج يخرجه للإذاعة المحلية حسن توتو. كيكيش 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 كيكيش. أنا سعيد جدا بهذا اللقاء معكم. الحقيقة أنا بسأل سؤال برضه مبسط في برنامج حقيبة الفن أعمامنا عن الشعر زمان والشعر هسه. الشعر زمان. مرحبا. والله بيتذكر برضه مرة أنا ومعي عبد الرحمن الله يرحمه توفى. عبد الرحمن حمامتي ولا لا عبد الرحمن أحمد علي ده كان صاحبنا. حمامتي ما كان كورس. حمامتي قاعدين تحت الكوبري هسه محل الجمعية التأسيسية ده. كان برضه محل البوسطة. وكان برضه محل جنبه كده محل بيقول شنو الداهية بتمشي في البحر؟ ترماج؟ ما ترماج، ما تمشي البحر. البواخر، البواخر البانطون. قاعدين درينا حب بتاع برسيم، قمنا شاكلنا. عبد الرحمن قال لي اعطيني حريتي اطلق يدي انني اعطيت ما استبغيت شيء. انا قلت له ما بتنازل عنك ابدا، ما يا سلام يا سلام، اديت لحياتي بحبك طعم ولون. ليه قاصد البرسيم ده يعني؟ نعم. في اللحظة دي ما اعرف مدير الاذاعة كان من الزمن ذاك الله يرحمه برضه توفوا، ماشي معاهم كلثوم طقم كلثوم لقطت يا سلام. مدير الاذاعة كان علي حسن النجروي. النجروي ايوه بدري. دي حقت انا كنت لحنتها وكان معاي ده كان فرضة كورس ده طبعا كنا وقت الضيق كنا بنحتاج يعني. يعني زي ما تقول بضيقات دي كده غريبة. إنني أعطيت ما استبغيت شيء. الله يا ليلى أوي. أنا من غيودك أتمت مع صبي مش هتنازل عنك أبدا مهما يكون. يا اللي هديت حياتي بحبك طعم ولون، مش هتنازل عنك أبدا مهما يكون. يا اللي هديت حياتي بحبك طعم ولون. يا حتى كانت كلمتي قالت، حتى كانت كلمتي قالت من ورا ظهرك ما بتنازل عنك ابدا مهما يكون. يعني بصورة يا سلام يا سلام. ده غناء جميل. When the time come of any time with all of them as beginning of something and do to do. الغناء بالانجليزي بالحقيبه غناء مقدس. نعم، فانا عايز اعرف الربط بين الحقيبة في الانجليزي والغناء الحقيبة. اصلا شفت الغناء عندنا زمان يعني ما عنده هنا يعني. الاغنية بتاعت خليل فرح ما هو عارف قدم الله يرحمه خليل فرح ما هو عارف قدم المفاري يا محطة مانيه. هذا زمان ذاك الانجليزي بتاعي انا حبه come on yes no يعني بسيط كده. فقلت له نترجمها. حاولنا ومعايا اخوي ده كان برضه. انت طلعت من الكتاب؟ انا كنت طلعت من الكتاب الزمن ذاك، لكن كان عندك حبه انجليزي كده. الانجليزي والله انجليزي. ما معنى الخواجات دي علمتنا حبه فقمنا غنيناها. هي كانت بتقول شنو؟ When the time come of just من فروم مغروب في المزالك. I need to be with you forever, but it's something this is ما هو عارف ما هو عارف قدم المفارق يا محط طبعا كان بالانجليزي، بالانجليزي ما.